شي. قال له بطنها شوية توجعها وهاي. قال له سهلة، هاك هاي حبوب، كل وقت حبايه. قال شربيش وحده لما نزل الدرج بلكي تصير زين. شربت وحده شوية ماي. نزلوا بالدرج، قال شلون صرتي؟ قالت زينة. والنعم. قال شنو هاي؟ هاي شنو؟ كلبه بنت الكلب. قالت له انت وديتني للدكتور وظليت اعفط. قال اعطيني وحده كذابه. شرب وحده. قال اي والله صدق. اشرب التاكسي. قال والبياع ابو التاكسي شرق شنو؟ السر الثاني طبق. قال له والبياع، قال له اصعد. قال له اخوي شو انت من اشرت لي؟ قلت للبياع وفطي. قال له والله وديت مرتي للدكتور والدكتور طالع حبوب وظل يتعفط. قال له والله ما اعطيني وحده. شرب وحده. قال له اي والله صدق. وقفوا بال traffic light المرور، قال له ما تطلع. قال له وانت شو عليك؟ عزيز. قال له اطبق اعطيني السنوية والاجازه. قال له على من اعطيك السنوية والاجازه؟ قال له تعفط علي انا شلون؟ قال له هذولي ورطوني وطوني عبوب. قال له كذاب انت تعطيني وحده. شال له وحده وطلع. شربها. قال اوديكم للمدير. المدير عقيد قاعد بالمرور، طب عليه طب تحية. قال له ايش بيك؟ قال له سيدي. قال له اطلع برا كلب ابن الكلب. قال له سيدي بس خلنا افهمك. قال له احكي. قال له هذولي ورطوني وطوني حبوب وظل يتعفط. قال له كذاب انت اعطيني واحدة. قال العقيد. شرب واحدة العقيد. قال لهم اوديكم للمحكمة. طبوا للحاكم، الحاكم قاعد والدنيا مقلوبة. العقيد طب قال له ايش فيك ابني؟ قال له سيد. قال له اطلع برا ولا تتعفط على الحاكم. قال له سيدي بس خلنا افهمك. قال له احكي. قال له هذولي ورطوني حبوب وظل يتعفط. قال له اعطوني وحده. كذاب اعطوني وحده. شرب وحده الحاكم. قال لهم طلعوا برا انتظار. صاع عليهم قال لهم براعي.